انت يا قلبي لا بتسعد ولا بتتهنى، دايما مشالي وللمعدوم تتمنى. الغنى كان بيجيب المنة اللحم، كملنا قبليك بيتا يبدع بحروف وغنى. تغازي الفوقي بالمقرون وتتكشم، منها حيلي فقط صميم وتهشم. الداقة فوق قلبي مسامير برشم، مما أدني لك تستحي وتتحشم. تتحشم تقول لي ما في طريقة، وأنا طمعان في شفط الريقة. النغمة نجزة من صوت الموسيقى، منها كبدي عطشانة وباقة حريقة. كان في الدواخل للعيون بتفسر، دكتور يصدم من العلي ويتحسر. الصعب علي ليمة وبهينة ما بتتيسر، قطع السكر عقلي ثاني ما بتوسر. بذكاها مسامير العقول حلتني شرطان دماغي بالعكس شغلتني. بعد ما تم فراغ وسرا بعجلة بتسجيل نسخة الاحتياطية ملتن، بتكوين جمال العقول أذهلتني، أتعبت حوازهني والأفكار شلتن. بعد ما عطفت لي مشاعري ولولتن، قطعت شروف مغزاها وتلتن. راعت لسني عمرها عدتن، جارت وعادت لحبال الخصام شدتن. دوهية عليوات الحدوب قصدتن، مرابع مزيب جميمات السبوب وردتن. حيلي وصميم جوفي بالفراق هدتن، كبدي وجسكلاي بالسنين هردتن. بعد ما نظرت ومزمات البدن أكدتن، خزن الجمسري بالمجموعة فضتن، خزن الجمسري بالمجموعة فضتن. مع خالص شكري وتقديري، علي وتهبار الشكري. تابعنا على قناة يوسف محمد الدباسي على جميع مواقع التواصل الاجتماعي، فيسبوك، تيك توك، سناب شات، واتساب، ليصلكم كل الجديد والحصري من الأغاني السودانية.